ال gendarmes ولا مازال؟ دخل عندهم الحاج مالك باش ما تعطلش، سير دخل عندهم قول لهم شنو. قلنا المسؤول. لا، دخل انت عند ال gendarmes، يقول لك شنو هو كاين باش تعرف شنو دير، تعرف شنو. دخل تما قول لهم انا اللي تضربت، راه غيتعاملوا معاك مزيان تما، الله يعمرها. قول لهم انا اللي تضربت في الطوبيس. ماشي اوفي. كنتمنوا اي واحد شاف هذا ال live يبارطاجي، الله يجازيكم بخير. السيد راه تضرب في الوجه ديالو، راه راجل قد الاب. الطوبيس خط 800 تضرب على مستوى ديار المنصور بمحمد بعين حروده. يعني كيف تشافوا معنا، راه واحد الناس عاشوا حاله ديال الرعب، عاشوا حاله ديال الهلع، عاشوا حاله تخلعوا العيالات. هادشي راه دابا الطوبيس راه الجاج راه باقي مشتش، الطوبيس راه باقي فيه الحجر، راه الحجر كامل عامر. يعني هاد الناس واش كيتسناو حتى غيجيو يهزوهم عاد غيبداو يبكيو؟ شو الحجرة باش ضربوا. حنا كتشوفوا الحالة اللي واقع هنايا مباشرة من مدينة المحمدية. نسال الله السلامة في هذه اللحظات، في هذا البث المباشر والعاجل. كيف كتشوفوا معنا مشاهدين اوفياء، مشاهدين ميديا لايف، يعني كيف كتشوفوا معنا في هذه اللحظات تخريب حافلة للنقل الحضري الرابط بين المحمدية والبرنوصي، الخط 800. الحجر راه مازال، عناصر الدرك ما راه دخلوا، يعني قاموا باللي عليهم. كنتمناو اي واحد انه يدعي في هاد الناس. علاش؟ انهم نتمنوا انهم ياخذوا الجزاء ديالهم، ينالوا العقاب ديالهم. راه عيشوا الركاب الرعب، عيشوهم من الرعب، عيشوهم من الرعب. تخيل الحاج قال لك انا ما عرفتش، قال لك جاتني حجره للوجه، والحمد لله انا ما جاتش فيش حجره اخرى اللي كبيرة بزاف. دابا راه سمعتوا السيد شنو وقع ليه. حنا كنتواجدوا في عين حروده في هذه اللحظات، يعني على مستوى عين حروده.